بداية تشغيل مراوح التهوية الدنيا من أول يوم من ساعة وصول الصوصان، عكس بعض الناس اللي بتظن إنه مش لازم نشغل المراوح التهوية. احنا بنشغل مراوح التهوية عشان يضل الهواء نقي ونظيف ويطلع غاز ثاني أكسيد الكربون اللي بيتنفسه السور. حاليا في أول أيام الصوص تشتغل مراوح التهوية الدنيا عدة ثواني تحسب على لوحة إلكترونية أوتوماتيك، وتتوقف بعدها وتبدأ فترة التوقيف لغاية ما ترجع تشتغل تاني.